كان عندي سيكل 26 وكان الجنزير خربان. واذكر علي كان ظاهر لابس كان سوالف فنيله كاني جالس كذا اصلح فيه. وطبعا انا طبعا قبل اقول قصه، انا تمرنت في الشباب. اي. وكان الشباب نادي الشباب قالوا لي اذا طبعا يوم تمرنت في مركز التدريب كان يدربني ميزر امان، وقال انا ابغاك للنصر سجل في النصر. ثم الله اراد اني اروح وتمرنت في الشباب عن طريق مبارك الشريده، لاعب في الشباب، كان لاعب في الشباب خذاني، وعن طريق استاذ يدرسني اسمه راشد الكنهل، الظاهر انه توفى الله يغفر له. وكنت اسجل خلاص يعني، وقالوا ما ادري اذا قالوا لك سجلت قل اني سجلت، لا تقول لهم ما سجلت. قلت زين. جاني الاخ محمد النقير زميلي ويدرس معي وهلالي ومسجل في الهلال، قال ميدي ليه تمرنت يعني في الشباب وذا؟ قلت ابغى يقولون سجل هناك وبسجل. قال زين، وراح علم اداره الهلال، قال في لاعب كيت كذا. انا قاعد جت قصه السيكل، انا قاعد اصلح السيكل الا فوق راسي واقف الله يذكره بالخير حمود السعيد، اداري في نادي الهلال. قال لي قم، وين ابوك؟ قلت ابوي عند واحد من اخوياه. قال يلا قم معنا عشان بنسجلك في الهلال، نبي ناخذ التابعيه. قلت طيب، ورحت وركبت معهم ورحت معهم. رحنا لابوي ولقينا سبحان الله الشباب جو يمكن 3 أو 4 مرات ما لقوه، ورحنا مره واحده ولقى ابوي وقال نبي نسجل الولد في الهلال. قال اخاف انه تنكسر رجله ولا يجي شيء. قال لا تخاف عليه، ان شاء الله بتشوفه في يلعب في الفريق الاول وذا. قال زين، اعطاهم التابعيه. وعلى طول رجعنا، وبكره وعدوني في شو اسمه في مكتب الوسطى. رحنا هناك وسجلونا، وقعنا واعطونا على 300 ريال، اذكر هذيك الحمر. و10 ريال حقت التاكسي. رجعت البيت فرحوا اهلي بذا 300 ووزعت بين امي وابوي. انا اخذت 8 ريال اللي باقي من حق التاكسي بس من 10 ريال. وكان هذا تسجيلي هذا كان يوم بالنسبه للعائله يوم طبعا شيء مو بسيط يعني 300 ريال لا وتسجيلك ايضا. والتسجيل طبعا تسجيلك في النادي. طبعا الوالد انبسط بس كان خايف. وانبسط اني سجلت في الهلال. لعبت ذيك السنه اشبال طبعا. هذه بدايتك. هذه البداية.